بيكم. النهاردة هنتكلم عن دواء جوافة، اسمه كده جوافة سيرب، وده دواء شراب لعلاج الكحة عند الأطفال. دواء شراب جوافة بيستخدم لعلاج الكحة والسعال الموجودين عند الأطفال، وكمان بيعالج الكحة والسعال عند الكبار. دواء جوافة بيحتوي على عناصر طبيعية وفعالة جدا في القضاء على الكحة. ليه؟ لأن كل المكونات من نباتات طبيعية زي خلاصة أوراق الجوافة وخلاصة أزهار التليو اللي بتفيد في علاج السعال والبلغم، كمان محلى بالعسل النقي فطعمه حلو المذاق. بيساعد كمان في تسهيل عملية التنفس وبيخفف من حالات الإجهاد وبيحسن من الصحة العامة للجسم. للأطفال من نص معلقة لمعلقة واحدة صغيرة كل 3 ل 4 مرات في اليوم. أما بالنسبة للكبار والبالغين فمن معلقة ل2 صغيرة حوالي من 3 ل 4 مرات في اليوم أيضا. أما عن موانع الاستعمال فبيمنع من شربه المصابون بالإسهال، وبيمنع منه مرضى السكر غير المنتظم، وتمنع منه النساء في خلال فترات الحمل، وبيمنع منه مرضى الكبد والكلى. بكده تبقى انتهت حلقتنا، شكرا لكم وإلى اللقاء.